اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم.